فيها ما تجيب خمسة المساعدات، ولكن كتبغي بنتها هي تتعلم هذا الشيء. شوفوا لي هنا، شوف هنا وقع الفطور ولا مهم الكاسكروط، ممكن تحط الكاشير، زيتون، داكشي، les fraises. هاد المقيله فنه ديال البيض، اللي عندها الوليدات وما كياكلوش كاخشي البيض. هذا الفطور ديالهم، فطور تركي، هذا الفطور التركي هذا. اللي وليداتها ما كياكلوش البيض، ديما ديري لهم هكا في العوينات ودينات هكا، كيعجبهم هاد الاشياء هاد. عرفتي باش كيعجبني الفطور التركي؟ فيه ال dessert، فيه الخضره، فيه يعني مشبع وصحي تبارك الله. انا كيعجبني زعما الفطور بالضبط بالضبط التركي. شكون اللي متفق معايا هنايا؟ شوفوا اللبيسه الله يخليكم والبابيون باش انها غادا طيب هاد الغديوه هادي. كنظن هذه اللاطه ديال البطاطا واقيله والدجاج. هنا نشوفوا البصله قطعتها دوائر، كتستفى في الموليه الاولى، من موراها غدير البطاطا، كدير هنا.